السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو آخر في إطار سلسلة جديدة حول تعلم البرمجة بواسطة سكراتش. أولا سنتعرف على سكراتش وواجهته وكيفية استخدامه أيضا. نلتقي إذن بعد الانطلاق. للبدء يجب أن نعرف ما هو سكراتش، وهو لغة برمجة مجانية تتيح لك إنشاء الرسوم المتحركة والألعاب والقصص المصورة الخاصة بك. والهدف من سكراتش هو إكساب المتعلم كيفية حل المشكلات بطريقة بسيطة وممتعة. الآن نتعرف على خصائص هذه اللغة. وأول خاصية هي أن سكراتش برنامج مجاني، وهو أيضا يدعم اللغة العربية، وهو سهل في الاستخدام. لا يتطلب الأمر فقط إلا جمع قطع البيز للبرمجة بواسطته، عكس معظم اللغات الأخرى. الآن لنمر لكيفية استخدام سكراتش. أول طريقة هي عبر موقع scratch.meet.edu والضغط على زر أنشئ. والطريقة الثانية عبر موقع scratch.meet.edu/download. نختار نظام التشغيل الخاص بنا. أنا سأختار ويندوز. ننزل إلى تحت ونضغط على تنزيل مباشر. نضغط على Save As. نختار المنطقة التي نريد التخزين فيها ونضغط Save. ننتظر حتى ينتهي تحميل البرنامج. عند انتهاء التحميل نضغط على Open File. نضغط على هذا الزر ثم Install. ننتظر حتى ينتهي التحميل. نضغط على Run Scratch ثم Finish. وبالمناسبة كل الروابط موجودة في صندوق الوصف. بعد دخلنا البرنامج أو الموقع طبعا يجب تغيير اللغة، ولفعل ذلك نذهب إلى هذا الزر أو زر Set Language ونختار اللغة التي نريدها. أنا سأختار اللغة العربية. الآن لنتعرف على واجهة سكراتش. أول شيء سنبدأ به هو المنصة، المكان الذي نعرض فيه ما أنجزناه من عمل، وهي مقسمة إلى 3 أزرار. أول زر وهو زر الانتقال إلى المنصة الصغيرة، وهذا يساعدنا في رؤية الكودات الخاصة بنا والبرمجة بسهولة. أما الزر الثاني فهو للانتقال إلى المنصة الكبيرة، وهو العرض الرئيسي لبرنامج سكراتش. والأخير وهو الانتقال إلى نمط العرض التقديمي، وهو مشاهدة المشروع في وضعية شاشة ممتلئة. وللخروج من هذه الوضعية نضغط على زر Escape أو Escape على الكيبورد. أما بالنسبة لهذين الزرين فهما لتشغيل وإيقاف تشغيل عرض المشروع. أما الجزء الثاني فهو جزء الكائنات الجديدة. وكما نرى الآن فإن سكراتش يحتوي على كائن افتراضي وهو هذا القط البرتقالي، ولكن لتغيير هذا الكائن كما نريد من مجموعة برنامج سكراتش علينا الذهاب لهذا الزر والضغط على اختيار كائن. نختار الفئة التي ينتمي إليها الكائن. مثلا أنا سأختار الحيوانات ونختار الكائن الذي نريده. أنا مثلا سأختار شيء. أما الزر الثاني من هذه القائمة فهو زر الرسم، وهو لرسم كائن جديد. أول شيء سنبدأ به هو هذه الأدوات والتي سنتعرف عليها ونحن نشتغل. الآن عندما نضغط على أداة الفرشاة فهي تساعدنا في رسم أي شيء نريده. أما لمحو الأخطاء التي ارتكبناها فنذهب إلى زر الممحات، نختاره، نذهب إلى المكان الذي نريد أن نمحيه وهكذا. أما لرسم خط مستقيم بدون تعرجات فنحن نستخدم أداة الخط هكذا. ولاختيار سمك هذا الخط نذهب إلى هذه الخانة ونضيف أو ننقص العدد. أما لتغيير لون هذا الخط فنذهب إلى الإطار ونختار اللون الذي نريده. مثلا سأختار اللون الأزرق وأرسم خطا. أما بالنسبة لأداة المربع فهي تساعدنا في رسم مربع. ولملء هذا المربع بلون كيفما كان نذهب إلى زر ملء ونختار اللون الذي نريده. سأختار كالعادة اللون الأزرق. وبالنسبة لهذه الأداة
فهي أداة الدائرة. سنختار لون هذه الأداة الأبيض، نذهب ونرسم أعين هذا المربع، العين الثانية. أما لتحريك هذه العين فنحن نذهب إلى أداة الاختيار، نختار الشكل الذي نريده ونغيره كما نريد. وهذه الأداة تساعدنا في تحديد مجموعة من الوضعيات والاتجاهات الخاصة بالأشكال في التصميم. أما بالنسبة لاسم المظهر نغير مثلا إلى مربع واحد، وهذا الاسم يرشدنا أثناء البرمجة في تحريك الكائنات التي اشتغلنا عليها. أما الزر الثالث فهو لاختيار كائن عشوائي من مجموعة سكراتش. مثلا اختار برنامج سكراتش ألبوم، يتيح لك الزر الأخير تحديد كائن من خارج مجموعة سكراتش. ننتقل إلى مكان الكائن في جهازنا ونضغط عليه ثم Open هذا الكائن. الآن لننتقل لهذا الجزء، وهذا الجزء هو الجزء الذي يعرض المعلومات المتعلقة بالكائن المحدد، وهي كما يلي. أول شيء نختار الكائن الذي نريده. أنا سأختار هذا القط البرتقالي. أول شيء سنبدأ به هو الاسم، نستطيع تغييره من هنا لأي اسم نريد. سنكتب مثلا قط برتقالي. أما هذان الزران فهما هذان يحددان موقع هذا الكائن بالنسبة X والY. هذان الزران يحددان لنا ما إذا كان الكائن مخفيا أم ظاهرا، وهذا الزر يحدد لنا حجم الكائن. مثلا 100% نرفعه إلى 150%. انظروا كبر الشكل. أما الاتجاه فهو لتحديد اتجاه دوران الكائن، وينقسم إلى 3 أزرار. أولهم هو ممكن دوران المظهر مع تغيير الكائن لاتجاهه. أما الثاني فهو لتوجيه الكائن يا يمينا أو يسار بدون الدوران. والأخير فهو لمنع دوران الكائن. الآن ننتقل إلى الجزء الثالث، وهو جزء المقاطع البرمجية. وهذا الجزء سنشرحه ونتطرق له في فيديو آخر، وسنشرح الأمور المكونة لهذا الجزء. عند الضغط على المظاهر تظهر لنا هذه النافذة التي شرحناها قبل قليل. أما المنطقة الأخيرة فهي منطقة الأصوات، لعرض وتعديل الأصوات الخاصة بالكائن المحدد. أمامنا الآن عدة اختيارات. أولها اختيار صوت من الأصوات التي يوفرها سكراتش. نختار الفئة التي ينتمي إليها ثم نختار الصوت. أما الجزء الثاني فهو لتسجيل صوت جديد. نضغط على هذه الدائرة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مثلا، نختار الجزء الذي نريده من الصوت هكذا، ثم نضغط على حفظ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مثلا، هذا هو الصوت الذي سجلناه. الآن نستطيع استخدام هذا المقطع في مشاريعنا من خلال النبذات والأوامر التي سنتعلمها لاحقا في منطقة المقاطع البرمجية. أما الجزء الثالث فهو لاختيار صوت عشوائي من الأصوات التي يوفرها سكراتش. أما الزر الأخير فهو لاستيراد صوت من الحاسوب الخاص بنا واختيار الملف الذي نريده. وبالمناسبة وبرنامج سكراتش يدعم فقط صيغتين، صيغة MP3 والواف. الآن لنتعرف على قائمة برنامج سكراتش، والتي تنقسم إلى 4 أيقونات. الأولى فهي أيقونة تحديد اللغة، سبق وتعرفنا عليها قبل قليل. أما أيقونة ملف فهو يحتوي الكثير من الخيارات. الخيار الأول أو جديد لإنشاء مشروع جديد. أما الثاني فهو لتحميل مشروع قديم من حاسوب. والثالث فهو لحفظ الملف لإتمامه لاحقا. أما أيقونة تحديد فتحتوي على تشغيل الوضعية السريعة. أما الأيقونة الأخيرة أيقونة الدروس فهي عدة دروس يوفرها لنا برنامج سكراتش. هنا انتهت الحلقة، إلى اللقاء إلى فيديو آخر، والسلام عليكم.